تما واش حبيت نقول لكم، ماشي روح وطلق المقنين وسناه يعيش. وما تقوليش كل مقنين عنده غناه، ما كاش منها كل مقنين عنده كل سيكتور، كل حومه وغناها سبيسيالمون تاع هذيك الحومه. ما انت ما عندك لا دخل لا بالمقنين، لا بعقليه المقنين، لا بسلوك المقنين، لا بتاريخ المقنين. فهمني خو؟ هنا في مكان واحد هنايا في الجيران مازالوا يجوا عليه باسكو والفوا الماكله. شوفوا والفوا الماكله يجوا من بارتو. تسمى هادوما اللي بقاو هنا واللي بقاو في السيكتور واحد اخرين. واحد في السيكتور ملي لقيتو فارغ ما كاش كاع، ما كاش حبه ما كاين. شوفوا باسكو على شونجمون كليما لي سيكتور كاع قدام بعضهم. تسمى الشجر كاع قدام بعض، تسمى لي سيكتور قدام بعضهم. واحد هنا تسمى بصح هاد البلاصات جايه في بلاصه صغيره في لندن. تسمى الكليما كاع توشي هاد البلايص. دوكا يطمع اللي يبقى هنايا، يطمع تجيه شتا شابه، يطمع يوجد له كيما نقولوا ها السقوق وهذاك دوك قريب يوجد. دوكا يبدا ياكل منه شويه، يبدا ياكل منه. كاينه ديك او كاون هذيك دوك توجد له واقيلا في جونفي ياكل منها. عنده شويه شوك كيما نقولوا حنا تاع شوك شاردون يقدر ياكل منه. تسمى كي يوجد من بعد تسمى كي ما يكونوش بزاف. هو المشكل تاعهم في العدد، يكثر العدد تنقص الماكله يموتوا. فهمتوا؟ سا مارش كوم سا، ما فيهاش زعما فهمت. على بها هما لازم يبدلوا سيكتور، باسكو على السيكتور هذاك ما يكفيهمش زعما 1000 مقنين. لازم يبدلوا، لازم شويه منهم يهاجروا، باسكو لو كان نريحوا 1000 مقنين في السيكتور هذايا دوكا يموتوا كاع، يموتوا بالك نصهم، باسكو الماكله ما كاش واش ياكل. شوفوا ما كاش واش ياكل، هذا ماكله. والاستقرار تاع المقنين ماشي كيما بعض الناس راهم فاهمينه اطلقوا ويستقر. محال يستقر باسكو ما وفرتلوش كلش. اولا وين تطلق المقنين لازم يكون المقنين. اذا حبيتو زعما باش ينجح تما، اذا حبيت المقنين تاعك ينجح تم تطلقوا وين كاين المقنين. اذا ما كاش المقنين ميو شوز بنوا له مام سلاكات على برا وكذا، مبنيين برا وكذا. انا نقول لك اذا حبينا نديروا بروجي تاع المقنين يستقر في الجزائر، فهمت؟ ما قلي ديروا سلاكات، نبنوا بزاف سلاكات ولا محميه كبيره تربيهم فيها، تخليهم لتما يكبروا جينيراسيون مون جينيراسيون. فهمت؟ ومن بعدك واش دير؟ افتح غير المحميه هذيك في الوسط من الفوق، افتحها لهم، خليها لهم مفتوحه خلاص. فهمت؟ 5 سنين خليها لهم مفتوحه، يولوا يا نيتشا يا فهمتوا خوتي؟ شغل خصك تساوي واسمع الفيديو تاع واسمو لاشين تاعك تاع واسمو كلهم اسمع ناتشر دري صار كيريال. فهمتوا خوتي؟ تسمى باك تفتح لهم خلاص. هذاك المقنين راه والف هذيك الجهه، خلاص على بالو وين ياكل، على بالو وين يشرب. ومن بعدك بيان سور الشجر كي توفروا له الشجر في هذيك البلاصه والماء، الشوك والماء وش يسحق، خلاص المقنين هذاك علاش يروح؟ خلاص هو مستقر في هذيك البلاصه، او يعرف المكان هذاك مليح، او عنده امان، راه عنده كلش. هذه انا واش تبعته واش شفت. هذه الخلاصه، ما كاين والو، باسكو لا يتبدل عليك الكليمه خطره، بدل عليك كليمه خطره داك المقنين يقدر يبوجي. فهمت؟ بالك يكون في الجزائر يروح للسطيف ولا باليش انا. المهم واش حبيت نقول لكم، هذه هي تسمى عقليه المقنين بغناه، كل حومه بغناه وكذا. انا بينتها 1000 خطره باسكو في سيكتور واحد راه كاين واحد 20 شهور في بلاصه هذه المعيشه. على بها ما تقدرش تقول له السيكتور تاعنا، ما تقدرش تقول المقنين تاعك كذا، المقنين تاعك كذا، المقنين تاعك كذا. المقنين هو مقنين وانت حكموا هذاك هو المقنين. فهمت؟ واش حبيت نقول لك؟ كي تحكم مقنين قول هذا مقنين حكمته في الجزائر وخلاص، ولا حكمته في سطيف، ولا حكمته في كدايا وكذا. ما تقولش الشون تاع باينام هذا كاع هراء في هراء. فهمت؟ باسكو باينام صغيره وقدامها كاع الحومات الاخرين كاع قدامها، وشغل كل واحد ما على بالش شغل سكنه في شجره. بعد كتبنا له اسمه. هذه هضرت عليه بزاف. واش جيت نبين برك هكذا باش الحقائق هي اللي تهم. فهمت؟ حقائق. هاي الفيديو هو اللي يهم باش تشوف بعينك. فهمت؟ باش تشوف بعينك. هنا كانوا آلاف المقنين، دوكا يا ربي كاين 100. شوف بعينك. علاه كاش الماكله في الشجر خويا العزيز؟ نمشي معك في الشجر كاع هكذا. هاي ورا الماكله في الشجر. وليت لكم اللي خطرقكم ما حبش تخرج. الخريف ما حبش يجي، حب يقول هذوك الحبوب اللي كانوا هنايا
كاع بقاو خضوره ما نمسوش باسكو ما جاتش الشمس تيبسهم كليما كونطرا ليهم ومن بعد كلشي صرا لهم بعد كيطيحوا بيان سور ماغري خضوره يطيحوا تما ما توفرش الماكله تاعو بزاف بورطون تشوفوا هنا كاين شوفوا واش كاين حواش هنا ما عمر حواش الشوف تاع كلش شنو ما كاش ها شوفوا الماكله ما كاش هادو الشجر هادو ما كي بناو هذا البارك ما بناوهش برك الشجر اللي داروهم هنا ما داروهش برك فهمت هنا كل حاجه عندها بلاصتها كل حاجه عندها بلاصتها كل حاجه وقتها كل حاجه في بلاصتها هاد الحومات هادوما هاد لي بارك هادوما راه مدروسين فهمت مدروسين دراسه ماشي دراسه مدروسين راهو علم هنا علم باش ننجحوا في هاد الامور كل حيوان داروا له عبسه كل طائر ما يحبوش هنا زعما طائر يخرج من بلادهم ما يزيدش يبان الموانو واحد الوقت ديسبارا داروا عليه حاله فهمت باسكو على بالهم بلي الموانو سي امبورطون الموانو ما ديروش في الكاجا فهمت الموانو سي امبورطون الطبيعه يخلصوا هذوك الطيور تاع كيما نقولوا حنا الترتيشات وكذا يتقلقوا يروحوا يجيبوا يديروا دراسه باش يعاودوا يرجعوه على بالهم بلي هذاك الزوج اللي اختفى اللي حنا رانا نديروه في الكاجا ونبيعوه ونطيحوا به خشين هو ينظف الطبيعه هذا القوم على بالهم بلي هذا ينظف الطبيعه على بالهم بلي بلا هذا الزواوش حنا نموتوا بالشر فهمتوا حنا نديروه في الكاجا ونزيدو نلعبوها حنا خشان فهمت نلعبوها حنا خشان ترتيشات تباع بحمر صديرو يتباع بعنا كلش مازال كاش نلقى في السوق واحد يبيع في ولادو والله العظيم باسكو هادي تقدر تصرا ماشي زعما باسكو مادام تفلاح تبيع كلش تما عرف انت بلي ما عندك حتى علاقه بوالو بلا انسانيه ما عندك والو في الراس راك غير تخرب وراك تفسد في الارض فهمت وواحد ما يقول لي هاد الناس ما همش يفسدوا في الارض راكو تفسدوا في الارض تحكم هاد الزواوش اللي ما عندهم حتى علاقه بالقفص وديرهم في الكاجا فهمت وتلعبها بروفيسور انت راك فاسد في الارض واش قال ربي على اللي يفسد في الارض ياك المفسد في الارض ماشي غير اللي زعما ينشر الكفر ولا حتى اللي يخرب بدا يدخل ما عندي والو رخطيني يا محمد يسبع في المقرين تاع عقابي هنا يرقد انا بالي بلي هنا يرقد يا دخل شويه هنا بصح شجره مليح دخل يرقد فهمت راك تفسد في الارض راك تفسد في الارض وربي قسما بالله غير يعذبك فهمت كاين زواوش كيما المقنعين يا خويا درتوه كاع في الكاجا كليتوه سرقتوه درتو به العجب قتلتوه تجيبوه تقتلوه وكدا قال هذاك المقنين خلقوا ربي باش يغني فهمت صح هاد الحاش هاد الطيور هادو ملي تنقي الارض تنقيك انت تنقي لك الخماج تاعك تنقي لك الفوحه ديالك تزيد ديرها في الكاجا وتقتلها ومن بعد كامل هما الترتيشه في البيع كاين السابات تاع الترتيشات وكذا ومن بعد يطيح لي انا لا اله الا الله محمد رسول الله والله اكبر والله ما على بالك واش راك دير ما تعرفش مين ربي قال لك انت راك تفسد في الارض وانت تجبد ربي كونكوا بلي نتايا راك شغل واعر شغل نتايا راك دير في الخير شغل نتايا لله في سبيل الله انت تهلك في الطبيعه وتهلك في الناس وتهلك في الفلاح وتهلك في كلش ومن بعد طيح لينا طيح لي عمر بن الخطاب ياك ربي على باله واش كاين في القلوب بصح ربي سبحانه على باله واش كاين في القلوب نقدروا نكذبوا على كاع الناس بصح ما نقدروش نكذبوا على ربي سبحانه ما نقدروش نكذبوا عليه ونتف كاع هادوما منتفين يموت على هاد ما كاش كيفاش نلحق لهم الله غالب كاش كاين البراعم يموت عليهم نتفهم كاع كاش وين تروح تلقاه منتف شويه حبيت ندير شويه ما لقيتش المهم خاوتي هنايا راكو تعرفوا ملي دوكا يقعدوا في الشجره شويه الغليان والله غير شغل تمشي دقت لي شويه شغل كنت نجي لهنا كنت نزعها خاوتي ولا كنت نزعها دوكا كاش حسوا ما كاش هم قاعدين ليها في الشجره شويه انا قلت على الاقل كاين واحد 100 مقنين واحد 100 مقنين ما يفوتوش كاع هم دخلوا في الشجره اللي من يرقدوا شويه وراهم هنا واقفين في الشجره مساكتين باسكو هذاك هو المقنين يسكت يغني حتى يحرق كاع لي الانرجي تاعو اللي عنده باش يرقد متوازي
يرقد كما نقول لك الجسم تاعو متوازي، الطاقه هو ما يرقد بها على بها. ماشي مليح الانسان ملي ندخلو، لا ندخلو